الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد. قال الله تعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى، ثم يجزاه الجزاء الأوفى. أيها الإخوة، موضوع خطبتنا اليوم العطايا بقدر البلايا. إن الله يبتلي عباده جميعا، مؤمنهم مكافرهم، وبرهم مفاجرهم، فكل يأتيه من المصائب والابتلاءات، فهذا مبتلى بموت قريب، وهناك مصاب بفقد حبيب، وهناك من يبتلى بمرض مزمن، وآخر من سلط عليه ظالم، وغيره من سلطت عليه الهموم والغموم وقضت مضجعه الديون. ولكن الناس يختلفون في استقبال هذه المصائب، فمنهم من يستقبلها بالتسخط والجزع، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وهذا بشر المنازل وأدناها. ومنهم من يصبر ويصابر، ومنهم من يرضى ويستسلم، فهذا على المنازل العالية. يقول الله تعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف، إلى آخر الآية، وبشر الصابرين. أيها الإخوة، هناك سلسلة من الابتلاءات والامتحانات التي مر بها الأنبياء السابقون، وخاصة محمد صلى الله عليه وسلم وغيره من الأولياء، ولكن نطول ذكره في هذا المجال. وثبتوا ثبات الجبال الراسيات، فأكرموا من الله العطايا بقدر البلايا. أيها الإخوة، اعلموا أن العطايا بقدر البلايا، وأن النفع بقدر الضرر، اعلموا. يقول عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: يود أهل العافية حين يعطى أهل البلاء الثواب لو أن جلودهم كانت قرزت بالمقاريس. أيها الإخوة، اعلموا أن البرية من الله عطية، أيها الإخوة، يا من بليت بمصيبة أو رضية بمرض مضجع أو ألم مفسد، عليك بالصبر، فإنه مرضاة للرب، مونس للقلب، معظم للأجر. صبرا، فإن الصبر يعقب راحة. يقول الشاعر: اصبر بكل مصيبة وتجلدي، واعلم بأن المرء غير مخلد، وإذا ذكرت مصيبة تصلو بها فاذكر مصابك بالنبي محمد. أيها الإخوة، أن العطايا للبلايا كثيرة لا تعد ولا تحصى، وأن الله تعالى يمنح العطايا في الدنيا ويكرم بها في الآخرة جزاء موفورا. يقول الله تعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. عبد الناصر أن يأتي ويقدم الخطبة. لقمان أحمد فليستعد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. صدق الله العظيم. أيها الإخوة، إن الدنيا دار الامتحان والاختبار، وإن الشدائد والمصائب أمر لا بد منها في هذه الحياة، وإن الابتلاءات والمحن من سنن الله سبحانه وتعالى التي لا تتبدل ولا تتغير مع عباده، فلم يسلم من البلاء أحد، حتى الأنبياء والرسل، وحتى الصحابة والأخيار.
وهذه حقيقة يؤكدها الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. وقال تعالى: ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أيها الإخوة، هناك ينشأ سؤال: لماذا ينزل البلاء؟ فاعلموا أن البلاء يأتي وينزل ليعلم الله سبحانه وتعالى من يتحمل مرارة الصبر ومشاق البلاء. فيا أيها الإخوان، احمدوا الله تعالى واشكروه وإن مات أزواجكم وأولادكم، واحمدوا الله تعالى واشكروه وإن تخرب بيوتكم ونقصت أموالكم، واحمدوا الله تعالى واشكروه وإن غاب أحبابكم وتعسوت أعمالكم، لأن الدنيا دار فناء وزائلة، لأن الدنيا دار فناء وزائلة وليس لها قيمة عند الله حتى جناح بعوضة، ولو كانت قيمته عند الله شيئا لما سقى أحدا من الكفار شربة ماء. فاعلموا أنه كلما عظمت المصيبة عظم ثوابها من الله سبحانه وتعالى، وإنه كلما كان البلاء أشد صار الجزاء أعظم وأكبر من ذلك، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن عظم الجزاء مع عظم البلاء، وإن الله تعالى إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط. فيا أيها الإخوان، فعلينا أن نلتزم بشريعة الله الغراء ونصبر على البلاء. واكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا. وبعده لقمان أحمد أن يأتي ويقدم الخطبة. محمد صفوان فليستعد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله الطاهرين وأصحابه الذين شادوا الدين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله عز وجل في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة المؤقر وحضراتي الحكم ويا إخواني في الله، موضوع خطبتي العطايا بقدر البلايا، فشجعوا لهذا الطالب الصغير. أيها الإخوان، إن العبد المؤمن يوقن بأن الأمور كلها بيد الله عز وجل، ولكن هذا اليقين قد يتزعزع ويضعف عند وقوع البلايا والمحن. ولكن إذا علم العبد أن الجزاء يعظم على قدر عظم البلاء، وإن هذا البلاء علامة حب الله تعالى للعبد، فلن يتزعزع ذلك اليقين أبدا. إن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم قد حث على الصبر والرضا بما يقدره الله جل وعلا من البلايا، فقال فيما رواه أنس بن مالك رضي الله عنه: إن عظم الجزاء مع عظم البلاء. إن الله تعالى إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط. يا إخواني في الله، من الناس يظنون أن نزول البلاء هي علامة غضب الله تعالى على العبد، لكن النبي صلى الله عليه وسلم نفى ذلك ورد القول على القائل، وقال: إن الله تعالى إذا
إذا أراد الله بعبده الخير عجل له العقوبة في الدنيا، وإذا أراد بعبده الشر أمسك عنه بذنوبه حتى يوافي به يوم القيامة. فلذلك ينبغي للعبد المسلم أن يصبر على كل مصيبة إذا أصابته، ويقول إنا لله وإنا إليه راجعون. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. وبعده محمد صفوان أن يأتي ويقدم الخطبة. محمد قتيبة فليستعد. يدق الجرس الأول على دقيقتين. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة المبجل وإخوتي الأحبة، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع العطايا بقدر البلايا. أيها الإخوة، نحن في دار قصيرة قدر الله أن تكون دار عناء وامتحان وابتلاء، لا دار راحة واستقرار وصفاء. أيام الفرح فيها متلوة بترح، ورخاؤها يعقبه شدة، وساعات السرور فيها ممزوجة بحزن. أيها الإخوة، إن الدنيا مرحلة ابتلاء واختبار، وإنها دار ممر وليست بدار قرار. ومن الحكم في البلاء أن الله تعالى حين يبتلي عبده المؤمن فإنما يبتليه ليهذبه لا ليعذبه، وليطهره ويكفر عنه ذنوبه، وإلا فلو شاء لتركه دون تمحيص وتطهير منها ليوافي بها يوم القيامة ويعذب بسببها. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله بعبده الخير عجل له العقوبة في الدنيا، وإذا أراد بعبده الشر أمسك عنه بذنبه حتى يوافي به يوم القيامة. فإخوتي في الله، ليس أحد في هذه الخريطة الكروية إلا يبتلى بمحن وآلام وشدائد ومخايف، فلو كان المبتلى بها مؤمنا بالله تعالى يحتسب فيها الخير والثواب فرزقه الله مقاما عاليا على نيته واحتسابه في البلايا، لأنها ليست عذابا للعبد المؤمن بربه، نظرا ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم: إن أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. فقد قال الله تعالى: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. يقول الشاعر: بقدر الكد تكتسب المعالي، ومن طلب العلا سهر الليالي. فإخواني في الله، لا شك إن البلايا في بعض الأحيان رافعة الدرجات والمقامات، فالله لا يبتلي إلا ليعطي ويعافي، ولا يمتحن إلا ليصطفي. فلننظر إلى حياة الأنبياء كسيدنا أيوب ويونس وزكريا ويحيى عليه السلام، ثم خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم جميعا، إنهم ابتلوا وصبروا وامتحنوا واحتسبوا. لذا إخوتي الأكارم، لا نخاف من الشدائد ولا نتخلف من الغوائل، بل نمضي إلى الأمام ونعاني مما يصيبنا في بعض الطريق إلى التقدم من الآلام والشدائد، فيفتح الله علينا أبواب الخير والسعادة والفلاح والنجاح. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. حسنا. وبعده محمد قتيبة أن يأتي ويقدم الخطبة. بعدم حضوره محمد حارث. محمد بدر الدجى أن يأتي ويقدم الخطبة. محمد هارون فليستعد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أحب الله عبدا صب عليه البلاء صبا. وقال صفي الدين الحلي: لا يمتطي المجد من لم يركب الخطر، ولا ينال العلا من قدم الحذر، ومن أراد العلا عفوا بلا تعب قضى ولم يقض من إدراكها وطرا. رئيس الحفل الكرم وأصحاب التحكيم، موضوع حديث معكم اليوم العطايا بقدر البلايا، وهذا مما لا يشك أن الله تبارك وتعالى خلق الإنسان وأعطاه من نعمه ما لا يحصى ولا يكاد ولا يعد، والإنسان في معرض البلاء كل حين وآن، فحياتنا ومماتنا لا يخلو من البلاء، وما من رجل على وجه الأرض إلا هو مستهدف للبلاء، سواء كان غنيا ذا ثروة ضخمة أو مسكينا ذا متربة أو حاكما متحكما أو محكوما حقيرا، سلطانا عظيما أو فقيرا عسيرا، أو كان مسلما مطيعا أو كافرا عنيدا، كلهم فيه سواء. يا شباب الأمة، اذكروا قصة سيدنا يوسف وسيدنا أيوب عليهما السلام وغير ذلك من الأنبياء كموسى ويحيى وغيرهم، كيف أعطاهم الله عطاء وأكرمهم وأعزهم بعد البلايا المتعبة. فهذا يوسف عليه السلام لم يجعل الله على خزائن الأرض، ولم تبلغ إلى يده مملكة مصر إلا بعد بلاء شديد وخطر مديد، وما شرقت له الأرض وما خزأت له رؤوس الناس حتى الأبوين والإخوة إلا بعدما رأى ظلام البئر واحتمل زيق العيش. من هم الذين قال الله تبارك وتعالى: أولئك عليهم صلوات من ربهم أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة، هم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أخيرا أدعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا الصبر والثبات على البلايا كي نستحق من رحمته من العطايا، فصبرا معين الملك إن عنا حادث، فعاقبة الصبر الجميل جميل، أما لك بالصديق يوسف أسوة، وما توفيقي إلا بالله. ما شاء الله. وبعده محمد هارون عبد الله مجاهد أن يأتي ويقدم الخطبة. محمد مسعود فليستعد. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ومن والاه، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. وقال الشاعر: بقدر الكد تكتسب المعالي، ومن طلب العلا سهر الليالي، ومن رام العلا من غير كد أضاع العمر في طلب المحال. تروم العز ثم تنام ليلا، يغوص البحر من طلب اللآلي. هذه حقيقة لا تجحد، أن العطايا بقدر البلايا، وأن النعم بقدر المحن، وأن النفع بقدر الضرر، وأن الإنسان لا ينال العلا إلا مع التفاني فيه، وأما الكسلان ومقدم الحذر فليس لهما نصيب منه، لأنهما لا يريدان أن يجتهدا ويركب الخطر. لا يمتطي المجد من لم يركب الخطر، ولا ينال العلا من قدم الحذر، ومن أراد العلا عفوا بلا تعب قضى ولم يقض من إدراكها وطرا. إن إذا نظرنا إلى علمائنا السابقين وآبائنا المتقدمين وأسلافنا الصالحين كيف كان عيشهم، يتدثرون الفقر ويلتحفون الطوى ويأكلون الخشن والقليل إعداما وفقرا مع إظهار التجمل والغنى، ويعانون المصائب والشدائد ويصبرون حتى كاد الصبر يتململ من مصابرتهم له. فمنهم من يمشي أميالا لحديث واحد وللفظة واحدة، ومنهم من لا يجد ما يأكله إلا أرواق الشجر، ومنهم من يريح نفسه برائحة الخبز، ومنهم من سقطت أصابعه في الرحلة من شدة البرد.
ثم أدركوا ما أدركوا من العلا والعزة والشرف، وملأ طيب ذكرهم المشارق والمغارب. ما أحسن قول الشاعر: ومن تكن العلياء همة نفسه فكل الذي يلقاه فيها محبب. وهي أيضا تعرفنا أن نيل المقامات الرفيعة لا يقتصر على جنس دون جنس، ولا بلد دون بلد، ولا لون دون لون، ولا عرق دون عرق، ولا قوم دون قوم، بل كل من جد واجتهد ودأب واصطبر وتفرغ وأقبل نال وارتفع بقدر جده ومواهبه وفضل الله عليه. أكتفي بهذه الكلمات، والحمد لله أولا وآخرا. السلام عليكم ورحمة الله. حسنا. وبعده محمد مسعود أن يأتي ويقدم الخطبة. رافد بيغ فليستعيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. رئيس الحفلة المبجل وإخوة الأحبة، نحن في دار قصيرة قدر الله أن تكون دار عناء وامتحان، لا دار راحة واستقرار وصفاء. أيام الفرح فيها متلوة بترح، وساعات السرور فيها ممزوجة بحزن. إخوة الأحبة، إن الدنيا مرحلة ابتلاء واختبار، وإنها دار ممر وليست بدار قرار. ومن الحكم في البلاء أن الله تعالى حين يبتلي عبده المؤمن فإنما يبتليه ليهذبه لا ليعذبه، وليطهره ويكفر عنه ذنوبه، وإلا فلو شاء لتركه دون تمحيص وتطهير منها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله بعبده الخير عجل له العقوبة في الدنيا، وإذا أراد بعبده الشر أمسك عنه بذنبه حتى يوافيه به يوم القيامة. إخواني في الله، ليس أحد في هذه الخريطة الكروية إلا يبتلى بمحن وآلام وشدائد ومخاوف. فلو كان المبتلي فلو كان المبتلى بها مؤمنا بالله تعالى ويحتسب فيها الخير والثواب فرزق الله مقاما عاليا على نيته واحتسابه في البلايا، لأنها ليست عذابا للعبد المؤمن بربه، نظرا ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم: إن أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. فقد قال الله تعالى: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. فإخوة الأحبة، لا شك إن البلايا في بعض الأحيان رافعة الدرجات والمقامات، فالله سبحانه وتعالى لا يبتلي إلا ليعطي ويعافي، ولا يمتحن إلا ليصطفي. فلننظر إلى حياة الأنبياء والرسل جميعا أنهم ابتلوا وصبروا وامتحنوا واحتسبوا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يصب منه. لذا إخوة الأكارم، لا نخاف من الشدائد ولا نتخلف من الغبائل، بل نمضي إلى الأمام مما يصيبنا في الطريق إلى التقدم من الشدائد والآلام، فيفتح الله علينا أبواب الجنة والسعادة. أكتفي بهذه الكلمات. زين ما شاء الله. وبعده رافد بيغ بعد من حضوره سفيان خا أن يأتي ويقدم الخطبة. شاداب أحمد فليستعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله مجزل العطايا مسبل النعم،
رافع البلايا دافع النقم، يعلم الخفايا ويرى ما في الظلم. أحمده تعالى وأشكره، خلقنا من العدم وأمدنا بالنعم، هدانا للإسلام. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة المبجل وحضرات الحكم وزملائي، نحن في دار قصيرة قدر الله أن تكون دار عناء وامتحان وابتلاء، لا دار راحة واستقرار وصفاء. أيام الفرح فيها متلوة بترح، ورخاؤها يعقبه شدة، وساعة السرور فيها ممزوجة بحزن، وصفوها مشوب بكدر، والمرتاح فيها على وجل منها، إما بنعمة يخاف زوالها، أو بلية يتوقع نزولها، أو مرض مقعد يخشى حصوله، أو كبر مفند يخاف حلوله، أو موت مجهز يقطع لذته. أيها المؤمنون، إذا علمت هذه الحقيقة وتيقن العاقل إن الدنيا مرحلة ابتلاء واختبار، وأنها دار ممر وليست بدار قرار، فإنه لا يغتر بها ولا يركن إليها، ولكنه يتلمس شيئا من أسرار بلائها ليزداد بذلك يقينا بلقاء الله الكريم وتعلقا بدار النعيم المقيم. ذلكم أن للمؤمن مع ربه عبودية في الضراء والعسر، كما أن له عبودية في السراء واليسر. والله تعالى لا يقدر شرا محضا، بل ما من شر إلا وفيه خير، كما قال الله تعالى في القرآن الحكيم: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ومع هذا أيها المسلمون، فإن ثمة أمورا كلما ذكرها المبتلى سري عنه وخف عليه البلاء. من ذلك أن يعلم أن الابتلاء لا يدع أحدا من الخلق إلا أصابه، ولو سلم منه أحد لسلم منه المرسلون والأنبياء، ولكن الله تعالى ينوعه على عباده ويقسم لكل منه نصيبا، فمنهم من يبتلى بالسراء، ومنهم من يبتلى بالضراء، ومنهم من يبتلى بالغنى، ومنهم من يبتلى بالفقر، وآخرون بفقد الأحبة، وغيرهم بالسجن أو القتل أو الطرد. أكتفي بهذه الكلمات. حسنا، ما شاء الله. وبعده شاداب أحمد، عباس راعين، أسجد كمال أن يأتي ويلقي الخطبة محمد علاء الدين فليستعد. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، موضوع الخطبة اليوم: العطايا بقدر البلايا. أيها الإخوة الكرام، نحن نعيش في الأرض قدرها الله سبحانه وتعالى لنا أن تكون دار عناء وامتحان وابتلاء، وخلف فيها الأمور سواء كان حسنا أو قبيحا. ويتضح من ذلك أن الدنيا كلها مليئة بالبلايا والمصائب والمحن، كما يقول شاعر: ألا إنما الدنيا نضارة أيكة، إذا اخضر منها جانب جف جانب، هي الدار ما الآمال إلا فجائع عليها، وما اللذات إلا مصائب. أيها الإخوة الكرام، إن الله تبارك وتعالى حينما يبتلي عبده المؤمن فإنما يبتليه ليهذبه لا ليعذبه، إنما يبتليه ليطهره ويكفر عنه ذنوبه، وإلا فلو شاء لتركه دون تمحيص وتطهير منها ليوافي به يوم القيامة ويعذب بسببها. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله
بعبده الخير عجل له العقوبة في الدنيا، وإذا أراد الله بعبده الشر أمسك عنه بذنبه حتى يوافيه به يوم القيامة. أيها الإخوان، إن ثمة أمور كلما ذكرها المبتلى سري عنه وخف عليه البلاء. من ذلك أن يعلم أن الابتلاء لا يدع أحدا من الخلق إلا أصابه، ولو سلم منه أحد لسلم منه المرسلون والأنبياء، فمنهم من يبتلى بالسراء والضراء والصحة والعافية، وآخرون بفقده الأحبة، وغيرهم بالسجن وبالقتل أو الطرد. أيها الإخوان، أقول لكم نظافة صدوركم وسلامة نفوسكم ونيتكم الصافية هي مفتاح التيسير والمنح في هذه الحياة. وأكتفي بهذه الكلمات. ما شاء الله خطبت حسنا. وبعده محمد علاء الدين أن يأتي ويقدم الخطبة محمد سيف أنصاري فليستعد. حامدا ومصليا، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. موضوع خطبتي اليوم العطايا بقدر البلايا. وحضرات الحكم والمستمعون الكرام، فالرجاء منكم جميعا أن تستمعوا خطبتي. أيها الأخوة، نحن في دار قصيرة قدر الله أن تكون دار عناء وامتحان وابتلاء، لا دار راحة واستقرار وصفاء. أيام الفرح فيها مطلوة بطرح، ورخاؤها يعقب شدة، وسعادة السرور فيها ممزوجة بحزن، وصفوها مشهور بقدر، والمرتاح فيها على وجل منها، إما بنعمة يخاف زوالها أو بلية يتوقع نزولها. أيها السادة، أن الدنيا مرحلة ابتلاء واختبار، وأنها دار فناء وليست بدار قرار، فلا يغتر بها العاقل ولا يركن إليها، ولكنه لا يتلمس شيئا من أسرار بلائها ليزداد بذلك يقينا بلقاء الله الكريم وتعلقا بدار النعيم المقيم. أيها السادة، واسألوا عليه ما يجد فيها من عناء ما يلقاه في دنيا، وأن الإنسان في البلاء مخرجا من أنواع العبودية لم تكن ليخرج لولا البلاء، فلولا النوازل والابتلاءات ما رجع بعض الشاردين إلى ربه ولولا المصائب. وقال تعالى: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا ولا ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا غم حتى الشوكة يشاكوها إلا كفر الله بها من خطايا. رواه متفق عليه. وقال عليه الصلاة والسلام: ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنات في نفسه وولده وماله حتى يلقى الله وما عليه خطيئة. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. وبعده محمد سيف أنصاري أن يأتي ويقدم الخطبة محمد بركة علي فليستعد.
الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد. رئيس الحفلة المبجل وحضرات الحكم وزملاء الأحبة، موضوع خطبتي معكم اليوم العطايا بقدر البلايا. أيها المستمعون الكرام، خلق الله عز وجل الإنسان وجعله مخيرا لا مسيرا، فالسماوات والأرض والشمس والقمر والنجوم وما إلى ذلك كلها مسيرة، لكن الإنسان خلقه الله ذا اختيار. يقول الله عز وجل: ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فباستعمال هذه الموهبة إما يكون في أعلى عليين وإما يكون في أسفل سافلين. زملائي الأعزة، إن السعي والعمل صفة لازمة للإنسان. كل إنسان يسعى إما خيرا وإما شرا، والواقع أن كل سعي يثمر، والسارق يسرق فإنه ينجح في سعيه، والخائن يخون في أمانته فينال منافع كثيرة، لكن السعي المشكور والجهد المقبول هو ما كان نابعا من الإيمان. يقول الله عز وجل: ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. وهذه سنة الله في الأرض، إن الإنسان في أول أمر يتعب ويكل ويواصل الليل بالنهار ويجهد أقصى ما يمكن، ثم ينال بغيته ويجد هدفه. لذلك قالت العلماء: من ليست له بداية محرقة ليست له نهاية مشرقة. زملائي وأحبائي، إن حياة النبي صلى الله عليه وسلم تكشف هذا الواقع كشفا ملموسا. إن العهد المكي كان عهد الزرع والغرس والحرث، فتحمل هو وأصحابه من المشاق ما يجعل الإنسان حيرانا، وذلك ليس يوما وليلة وأياما وأسابيع، بل إلى 13 حجة. ولكن العهد المدني أثمر وأتى بنتائج حسنة سر بها المؤمنون بنصر الله وهو العزيز الحكيم. وكلنا يعلم أن أبا هريرة رضي الله عنه أسلم زمن خيبر، ولكنه أكثر الصحابة رواية ودراية وحفظا للحديث وسماعا من النبي صلى الله عليه وسلم. يقول عن نفسه: يا معشر الأنصار، إنكم تزعمون أن أبا هريرة يكثر الحديث عن رسول الله، والله الموعد إني كنت رجلا مسكينا أصحب رسول الله صلى الله عليه وسلم على ملء بطني، وكان المهاجرون يغلبهم السقط بالأسواق. فعلينا أن نتحمل على المصائب والبلايا في سبيل السعادة واليقين. سيجعل الله بعد عسر يسرا. أكتفي بهذه الكلمات. ما شاء الله، أحسنت. وبعده بركة علي، محمد حمزة، محمد ثمامة، محمد إسحاق أن يأتي ويقدم الخطبة، وبعده رحمة الله. الحمد لله الملك القهار ذي العرش المجيد، القوي المتعال ذي البطش الشديد، له مقاليد السماوات والأرض، يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. والصلاة والسلام على أكرم الخلائق وأكمل العبيد. أما بعد، أيها الشباب، سأتناول اليوم في الموضوع العطايا بقدر البلايا. أيها المستمعون الكرام، إن الدنيا مصيرة بالقدر، مطبوعة على الكدر، مليئة بالبلايا والعبر. المصائب فيها كالحر والبرد، لا مفر لأحد منهما
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. أيها الإخوة، مع كل فرحة ترحة، وما ملئ بيت حبرة إلا ملئ عبرة، عمارتها إلى خراب وعمارها إلى تراب، فالصحيح ينتظر السقم والموجود ينتظر العدم. البلاء فيها سنة ماضية ربانية، فإن الله تبارك وتعالى يبتلي عباده بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون، وبالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. أيها الإخوة، ما نزل بلاء إلا بذنب ولا رفع إلا بتوبة. إن من مسلمات الإيمان أن العبد لا يخرج عن تقدير الله تبارك وتعالى له، فما قدره الله تبارك وتعالى عليه كائن لا محالة، وأن ما أصابه لم يكن ليخطئه. أيها الحاضرون الكرام، الإنسان خلق من كبد، وهم في كبد إلى أن يلقى الله تبارك وتعالى. المصائب فيها كالحر والبرد. وأكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، أحسنت. وبعده رحمة الله. وقال أحمد حذيفة فاروق أن يأتي ويقدم الخطبة. فيضان أكمل فليستعد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى، ثم يجزاه الجزاء الأوفى. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة المبجل وحضرات الحكم وإخوتي في الله، موضوع حديثي معكم اليوم العتايا بقدر البلايا. أيها المستمعون الكرام، لقد سمعنا كثيرا هذا المثل العربي السائر أن العتايا بقدر البلايا، ولا شك في أن الإنسان إذا لاقى الشدائد أو واجه الصعاب في حياته يعود قوي العضلات صارم الإرادة عالي الهمة، لا يثق إلا بنفسه ولا يعتمد إلا على قوة ساعده، ولا يلجأ عند الشدائد إلا إلى المعنويات الحسنة التي أودعتها الفطرة في طبيعته، فيجعل مثل هذا الرجل المصاب بالحرمان عزمه أمام عينيه غير ملتفت يمينا وشمالا، لا يفكر إلا فيما يؤيد ساعده ويشد عضده ويحقق له العزة والشرف ويمنحه المكرمات والبطولات، لأنه يعتقد أن هذه المعاني السامية ترسخ أقدامه وتحقق له العزة والرقي والنهوض، وتصونه من أن يكون كريشة في فلات تذروه الرياح. أيها الحاضرون، قد شرح الشيخ وهبة الزحيلي هذا الموضوع شرحا جيدا، حيث قال: الألم يولد الحركة والعمل، والحركة تنتج الخير وتحقق التقدم، والقسوة في الحياة المعيشية قد تسبب الانفجار، والانفجار قد يحتم الحواجز. أيها الإخوة، إذا ألقينا نظرة جدية على حياة السلف فوجدنا أنهم أدركوا أن الظفر منوط بالتضحية والفداء، وأن الكمال مربوط بالصبر والاحتمال والجد والكفاح والمثابرة. فيا سادتي، إذا أردنا أن نصنع شيئا رائعا ونكرم بالعطايا فعلينا أن نقتديهم في تضحياتهم
ونتأسى بأسوتهم في الصبر والكفاح، فإن عاطفة التضحية والفداء هي التي تأتي بالمعجزات، وهي التي أفاضت على الإنسانية بعطائها المتجدد، وهي التي ظفرت بها الأمة من النجاح الباهر. صدق. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. فيضان أكمل أن يأتي ويقدم الخطبة. أرسل حسام أن يأتي ويقدم الخطبة. أمن محمد فليستعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. رئيس الحفلة، أصحاب الحكم والحاضرون الكرام، أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع المحدد: العطايا بقدر البلايا. أنجال الملة الإسلامية، نحن في دار قصيرة قدر الله أن تكون دار عناء وامتحان وابتلاء، لا دار راحة واستقرار وصفاء. أيام الفرح فيها متلوة بترح، ورخاؤها يعقبه شدة، وساعات السرور فيها ممزوجة بحزن، وصفوها مشوب بكدر، والمرتاح فيها على وجل منها، إما بنعمة يخاف زوالها، أو بلية يتوقع نزولها، أو مرض مقعد يخشى حصوله، أو كبر مفند يخاف حلوله، أو موت مجهز يقطع لذته. أيها الحاضرون، وإذا تجلت هذه الحقيقة وتيقن العاقل أن الدنيا مرحلة ابتلاء واختبار، وأنها دار ممر وليست بدار قرار، فإنه لا يغتر بها ولا يركن إليها، ولكنه يتلمس شيئا من أسرار بلائها ليزداد بذلك يقينا بلقاء الله الكريم وتعلقا بدار النعيم المقيم. ذلكم أن للمؤمن مع ربه عبودية في السراء كما أن له عبودية في الضراء، والله تعالى لا يقدر شرا محضا، بل ما من شر إلا وفيه خير، ولا مكروه إلا وفي ثناياه محبوب. قال الله تعالى: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. أيها المستمعون الكرام، إن الله تعالى حين يبتلي عبده المؤمن فإنما يبتليه ليهذبه لا ليعذبه، وليطهره ويكفر عنه ذنوبه، وإلا فلو شاء لتركه دون تمحيص وتطهير منها ليوافي بها يوم القيامة ويعذب بسببها. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله بعبده الخير عجل له العقوبة في الدنيا، وإذا أراد بعبده الشر أمسك عنه بذنبه حتى يوافي به يوم القيامة. أنجار الملة الإسلامية، يصلي المؤمن عند المصائب أن يتذكر كم عاش من عمره من أيام وهو في عافية، وكم صرف عنه من البلايا والنقم، وكم لله عليه من العطايا والنعم. وفي صحيح مسلم عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: انظروا إلى من هو أسفل منكم، ولا تنظروا إلى من هو فوقكم، فهو أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم، ويا له من علاج ناجع ودواء نافع. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، أحسنت الذوق. وبعده أمن محمد أن يأتي ويقدم الخطبة. عيان خان فليستعد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. صدق الله العظيم. رئيس الحفل الموقر، وحضرات الحكم، وإخوتي في الله، موضوع خطبتي اليوم: العطايا بقدر البلايا.
إخوتي في الله، نحن في دار قصيرة قدر الله أن تكون دار عناء وامتحان وابتلاء، لا دار راحة واستقرار وصفاء. أيام الفرح فيها متلوفة بطرح ورخاؤها يعقبه شدة، وساعات السرور فيها ممزوجة بحزن وصفوها مشوب بكدر، والمرتاح فيها على وجل منها، إما بنعمة يخاف زوالها أو بلية يتوقع نزولها، أو مرض مقعد يخشى حصوله، أو كبر مفند يخاف حلوله، أو موت مجهز يقطع لذته. كما أشار الشاعر بقوله: ألا إنما الدنيا نضارة أيكة، إذا أخضر منها جانب جف جانب. هي الدار ما الآمال إلا فجائع، عليها وما اللذات إلا مصائب. فكم سخنت بالأمس عين قريرة، وقرة عيون دمعها الآن ساكب. فلا تكتغل عيناك منها بعبرة، على ذاهب منها فإنك ذاهب. أيها الإخوة الفضلاء، إذا علمت هذه الحقيقة وتيقن العاقل أن الدنيا مرحلة ابتلاء واختبار، وأنها دار ممر وليست بدار قرار، فإنه لا يغتر بها ولا يركن إليها، ولكنه يتلمس شيئا من أسرار بلائها ليزداد بذلك يقينا بلقاء الله الكريم وتعلقا بدار النعيم المقيم. ذلكم أن للمؤمن مع ربه عبودية في الضراء والعسر، كما أن له عبودية في السراء واليسر. والله تعالى لا يقدر شرا محضا، بل ما من شر إلا وفيه خير، ولا مكروه إلا وفي ثناياه محبوب. قال تعالى: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، إن ذلك على الله يسير، لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم، والله لا يحب كل مختال فخور. أكتفي بهذه الكلمات. ما شاء الله، أنت زلزلة المنصة. وبعده عيان خان يأتي ويقدم الخطبة. حسان عمر فليستعد. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رئيس هذه الحفلة، أعضاء لجنة التحكيم، وإخواني في الدين، إني أتشرف في هذه الحفلة الميمونة بإلقاء بعض الكلمات بين أيديكم حول الموضوع العطايا بقدر البلايا. قال الشاعر: ألا إنما الدنيا نظارة أيكة، إذا اخضر منها جانب جف جانب. فلا تكتحل عيناك منها بعبرة، على ذاهب منها فإنك ذاهب. أيها الإخوان، لا شك في أن الدنيا مرحلة ابتلاء واختبار، وأنها دار ممر وليست بدار قرار، فإنه لا يغتر بها ولا يركن إليها، ولكنه يتلمس شيئا من أسرار بلائها ليزداد بذلك يقينا بلقاء الله الكريم وتعلقا بدار النعيم المقيم. ذلكم أن للمؤمن مع ربه عبودية في الضراء والعسر، كما أن له عبودية في السراء واليسر. والله تعالى لا يقدر شرا محضا، بل ما من شر إلا وفيه خير، ولا مكروه إلا وفي ثناياه محبوب. وقال تعالى: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. أيها الإخوان، فإن الله لم ينزل البلاء بعباده إلا لحكمة،
بل لحكم عديدة، من غفل عنها ضل وهلك، ومن عرفها ووطن نفسه عليها واستحضره هان عليه ما يلقاه في دنياه من بلاء، وسهل عليه ما يجده فيها من عناء. ومن ذلك أن في البلاء استخراجا لأنواع من العبودية لم تكن لتخرج لولا البلاء، فلولا النوازل والابتلاءات ما رجع بعض الشاردين إلى ربه، ولولا المصائب والرزايا ما تاب بعض العاصين من ذنبه، ولولا المحن والمكاره لاغتر كثير من الناس وتكبر. ولكن الله يبتلي العباد ليعودوا إلى رشدهم ولا ينحرفوا عن طريقهم، ولئلا تخفى عليهم حقيقة أنفسهم وضعف تصرفهم وقلة حيلتهم، وليلجأوا بذلك إليه وينطرحوا بين يديه ويفوضوا أمورهم إليه ويتوكلوا عليه. أكتفي بهذه الكلمات. بعده حسان عمر أن يأتي ويقدم الخطبة محمد أنس بن إقبال فليستعد. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. رئيس الحفل الكريم وفضيلة أصحاب التحكيم وزملائي الأحبة، موضوع حديثي معكم اليوم العطايا بقدر البلايا. قال الله تبارك وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. وما أحسن ما قال صلاح الدين خليل بن أيبك الصفدي: الجد في الجد والحرمان في الكسل، فانصب تصب عن قريب غاية الأمل، واصبر على كل ما يأتي الزمان به، صبر الحسام بكف الدارع البطل. أيها الإخوة، فإن أمورا كلما ذكرها المبتلى سري عنه وخف عليه البلاء، ليعلم أن الابتلاء لا يدع أحدا إلا أصابه، ولو سلم أحد منه لسلم منه المرسلون والأنبياء، لكن الله عز وجل ينوعه على عباده ويقسم لكل منه نصيبا، فمنهم من يبتلى بالسراء والضراء، ومنهم من يبتلى بالمرض والصحة، ومنهم من يبتلى بالغنى والفقر، ومنهم من يبتلى بالقتل أو الطرد. لكن الله عز وجل يقول: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن عظم الجزاء مع عظم البلاء، وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط. أيها الحضور، إن العظيم هو من يبني عظمته بكد يمينه وعرق جبينه، والعظيم من يبني النجاح من النجاح، والعصامي الذي تكون عظمته أصيلة خالصة جنى بها ثمرة يانعة. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. محمد أنس أن يأتي ويقدم الخطبة. أنظار الحق أن يأتي ويقدم الخطبة محمد عدنان فليستعد. السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع العطايا بقدر البلايا. إخواني وأحبائي، إن الدنيا دار امتحان وابتلاء واختبار، ليس فيها استباء واستقرار وخلود وبقاء، كما قال الشاعر:
ألا إنما الدنيا نظارة أيكة، ألا إنما الدنيا نظارة أيكة إذا خسر منها جانب جف جانبه. أيها الإخوة، هذا الابتلاء إن أصيب به كافر فهذا له عقاب وعذاب في الدنيا قبل الآخرة، كما قال الله سبحانه وتعالى: ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. وهذا الابتلاء إن أصيب به مسلم بعيدا عن الإيمان، بعيدا عن العبادة، بعيدا عن الأخلاق والمعاملات، فهو ذلك يتمتع بكل أنواع النعم والآلاء، فلا تظن أن ذلك له إكرام، كما جاء في مسند الإمام أحمد عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا رأيت العبد يعطي الله سبحانه وتعالى على معاصيه ما يحب فإنما هو استدراج. أيها الإخوة، إذا أراد الله بعبد أصاب بمصيبة وقطع عنه أسباب الأرض، وهذه سنة الله في خلقه كما ابتلي الأنبياء والصحابة، فهذا صفي الله آدم عليه السلام قد ابتلي بالأكل من الشجرة الممنوعة فحرم من البقاء في الجنة فندم وأقلع، فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. وهذا كلم الله موسى عليه السلام الذي صبر على ظلم فرعون وأعوانه ويخرج من بلده ويتغرب 10 سنين، ولكن الله سبحانه وتعالى نجاه من شره. والله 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 لنكون المقترفين الجريمة الكبرى لو تناسينا هذا المكان، أهل فلسطين وغزة. فهذا هو أهل فلسطين وغزة، قد ابتلوا ببلاء عظيم وزلزلوا زلزالا شديدا حتى صابروا ورابطوا من رغم أي نصرة وعناية وتوجيه، فنصر الله سبحانه وتعالى على أعدائهم، وقتلت عائلاتهم، وهدمت مبانيهم، ودمرت دباباتهم. فعلينا أيها الإخوة أن نواجه الابتلاءات. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. محمد أدنان أن يأتي ويقدم الخطبة. أبو حذيفة فليستعد. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين. أما بعد، أساتذتي الأجلة وإخواني الأحبة، يشهد ما سجلته صفحات التاريخ بأن الأمة المسلمة منذ فجر يومها كم أصيبت ما أصيبت من الدمار والهلاك، وعانت ما عانت من الدمار والهلاك في أدوار من التاريخ، ولكنها خرجت منها كما يخرج الذهب من النار، أشد صفاء وأكثر لمعانا. وحسبنا من ذلك غزوات الصليبيين من الغرب وهجمات التتار من الشرق، فلما تم الوادي على القرى وبلغ السيل الزبا قامت نفوس أبجة ورجال شحمة كاللقاب وحرروا الرقاب، فهؤلاء لم يكونوا من جنس العرب ولكنهم عربهم الإسلام، وجعلوا معزقا لليسر وجعلوا معزقا للمخرج، ويسرا بعد عسر، وعدجة بعد بلجة، بلبلة وأجام قلقلة، وظروف مخمسة. فجاء الصليبيون يجرون أزيال الخيبة، ودخل التتار في دين الله أفواجا وجماعات وفردانا. ألا إنما الدنيا نضارة أيكة إذا اخزر منها جانب جف جانبه. أيها الأخوان، إن الله لا ينزل البلاء بعباده إلا لحكمة، من غفل عنها ضل وحلك، ومن عرفها هان عليه ما يعانيه في الكون، سهل عليه ما يجده فيها من بلاء، ولولا الرزايا لما رجع بعض الشاردين إلى ربه الكعبة، ولولا البلاء لما رجع بعض الشاردين إلى ربه الكعبة، ولولا المحن والمكارح لاغتر كثير من الناس وتكبروا،
فلهذا يبتلي الله عباده ليرجعوا إلى الصراط المستقيم. إخواني الأحبة، وكم رأينا من عزيز زل، وكم من ذليل عزى، وكم من قوي أصابته الضعف، وكم من ضعيف أدركته القوة. فعليكم الاستعانة بالصبر والصلاة. أكتفي بهذه الكلمات. أبو حذيفة محمد معاذ أن يأتي ويقدم الخطبة. محمد أنس بن أبي بكر فليستعد. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفاء، أما بعد. إخوتنا في الدين، إننا نحن في دار قصيرة قدر الله أن تكون دار عناء وامتحان وابتلاء، لا دار راحة واستقرار وصفاء. أيام الفرح فيها متلوة بطرح ورخاؤها يعقبه شدة، وساعات السرور فيها ممزوجة بحزن وصفوها مشوب بكدر، والمرتاح فيها على وجل منها، إما بنعمة يخاف زوالها، أو بلية يتوقع نزولها، أو مرض مقعد يخشى حصوله، أو كبر مفند يخاف حلوله، أو موت مجهز يقطع لذته. إذا علمت هذه الحقيقة وتيقن العاقل أن الدنيا مرحلة ابتلاء واختبار، وأنها دار ممر ليست بدار قرار، فإنه لا يغتر بها ولا يركن إليها، ولكنه يتلمس شيئا من أسرار بلائها ليزداد بذلك يقينا بلقاء الله الكريم وتعلقا بدار النعيم المقيم. ذلكم أن للمؤمن مع ربه عبودية في الضراء والعسر، كما أن له عبودية في السراء واليسر. إخوتنا في الدين، ومن ذلك البلاء، فإن الله تبارك وتعالى لم ينزله بعباده إلا لحكمة، بل لحكم عديدة. من غفل عنها ضل وهلك، ومن عرفها وبطن نفسه عليها واستحضرها هان عليه ما يلقاه في دنياه من بلاء، وسهل عليه ما يجده فيها من عناء. ومن ذلك أيها الإخوان أن في البلاء استخراجا لأنواع من العبودية لم تكن لتخرج لولا البلاء، فلولا النوازل والابتلاءات ما رجع بعض الشاردين من ذنبه، ولولا المحن والمكاره ما تاب بعض العاصين من ذنبه، ولولا المصائب والرزايا لاغتر كثير من الناس وتكبروا. ولكن الله تبارك وتعالى يبتلي العباد ليعودوا إلى رشدهم ولا ينحرفوا عن طريقهم، ولئلا تخفى عليهم حقيقة أنفسهم وضعف تصرفهم وقلة حيلتهم. فرب نازلة يضيق بها الفتى ضرعا وعند الله منها المخرج، ضاقت فلما استحكمت حلقاتها فرجت وكان يظنها لا تفرج. وأكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. محمد أنس، محمد أفروز، آصف خان، محمد علقمة أن يأتي ويقدم الخطبة. محمد أفضل فليستعد. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. فضيلة الرئيس المحترم لهذه الحفلة، إخواني وزملائي، موضوع حديثي معكم اليوم العطايا بقدر البلايا. إن الإنسان يمر في هذه الدنيا بالمختلف المراحل والأطوار من حياته، تارة يلقى الفرحة والحبور،
والانبساط والسرور والفوز والفلاح، وتارة يواجه الهم والحزن والقلق والاضطراب والخسارة والضياع. فالشريعة الغراء السمحاء تعلمنا التوازن في الأعمال والأخلاق والتوسط في العواطف والانفعالات، لكي لا يكون أحد منا مرحا مغرورا في الفرحات والمسرات، ولا آيسا قانطا في الهموم والأحزان، بل يكون راضيا برضا الله ومطمئنا بقدر الله، وواقفا على مقتضى العبودية في كل حين من الأحيان، وفي كل حال من الأحوال، وفي كل ظرف من الظروف. أيها الأحباب، إن هذه الدنيا دار ابتلاء وامتحان، والله تبارك وتعالى يمتحن عباده ويبتليهم ليعلم عباده الصابرين من عباده القانتين، ويميز عباده الصادقين من عباده الكاذبين، كما جاء في القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. فيلزم علينا أن نسأل الله عز وجل العافية والمعافاة، ولكن إذا أحاطت بنا الهموم والمشكلات فعلينا الصبر والثبات والاستقامة على طريق الحق والصواب، لا جزع ولا فزع ولا هتاف ولا صيحة ولا بكاء ولا نيحاية. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن عظم الجزاء مع عظم البلاء، وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. محمد أفضل، أبرار الحق، محمد طه، أجمل يزلاني، محمد فيضان، محمد فيضان، حذيفة أن يأتي ويقدم الخطبة، تابش حسن فليستعد. حمدا ومصليا ومسلما، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المقدس والمطهر: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة المعقر وحضرات الحكم وإخواني الأحبة، يغمرني الفرح والسرور ويبعثني على البهجة والحبور أنني أتيحت لي فرصة لإلقاء الخطبة في هذه الحفلة الميمونة السارة ذات الجوائز حول الموضوع المحدد: العطايا بقدر البلايا. أشبال الملة الإسلامية، إن الابتلاء والاختبار من سنن الله تبارك وتعالى في خلقه. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمن كمثل الزرع، لا تزال الريح ثقيله ولا يزال المؤمن يصيبه البلاء، ومثل المنافق كمثل شجرة الأرز لا تهتز حتى تستحصد، يبتلى المرء على حسب دينه. فعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، أي الناس أشد بلاء؟ قال: الأنبياء، ثم أمثل فأمثل، يبتلى الرجل على حسب دينه، فإن كان دينه صلبا اشتد بلاؤه، وإن كان في دينه رقة يبتلى على حسب دينه. فما يبرأ البلاء بالعبد حتى يتركه يمشي على الأرض ما عليه خطيئته،
أشبال الملة الإسلامية، ألم ترى كيف ابتلى الله أبا البشر آدم عليه الصلاة والسلام فكرمه وأسجد له الملائكة، وابتلى نوحا عليه الصلاة والسلام في أهله وولده، وأي ابتلاء أعظم من أن يرى أب ابنه يغرق أمامه في موج كالجبال وهو لا يملك له نفعا ونجعا، وابتلى إبراهيم عليه الصلاة والسلام في ولده ولفظة كبده فأمر بذبحه، فما كانوا جميعا إلا على شكر في السراء وصبر ورزا في الضراء، كما قال الله تبارك وتعالى على حكاية النبي سليمان عليه الصلاة والسلام: وكان قد ابتلاه بالنعم على اختلاف صنوفها وألوانها، قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. وقال في أيوب عليه الصلاة والسلام: وكان قد ابتلاه في جسده وماله وولده إنا وجدناه صابرا نعم الأب إنه أواب. أيها الأخوة الأحبة، إن الابتلاء كما يكون بالضراء يكون بالسراء، وكما يكون بالشر يكون بالخير، وكما يكون بالعسر يكون باليسر، كما قال الله تبارك وتعالى: ونبلوكم بالشر والخير فتنة. قال علي بن طلحة في تفسير هذه الآية: ونبلوكم، أن يقول الله تبارك وتعالى: نبتليكم بالشر والخير فتنة، بالشدة والرخاء، والصحة والسقم، والغنى والفقر، والحلال والحرام، والطاعة والمعصية، والهدى والضلال. وأخيرا نوجه رسالة إلى كل مبتلى: اعلم أن كل مبتلى بالصبر، أن كل مبتلى بالشدة والرخاء، بالسراء والضراء. ونختم الخطبة بهذه الأبيات: يا صاحب الهم إن الهم منفرج، يا صاحب الهم إن الهم منفرج، أبشر بخير فإن الفارج الله. الياس يقطع أحيانا بصاحبه، الياس يقطع أحيانا بصاحبه، لا تيأسن فإن الكافي الله. الله يحدث بعد الأسر ميسرة، لا تجزعن فإن القاسم الله. فإذا بليت فثق بالله وارز به، إن الذي يكشف البلوى هو الله. والله ما لك غير الله من أحد، فحسبك الله في كل لك هو الله. أكتفي بهذه الكلمات. تابش حسن عبد الصمد أن يأتي ويقدم الخطبة. محمد عمران فليستعد. بسم الله الرحمن الرحيم، حميدا ومصليا، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. صدق الله العظيم. حضرات الحكم وزملائي الأعزة، موضوع خطبة اليوم: العطايا بقدر البلايا. أيها المستمعون، إن الله تعالى خلق الإنسان ومعه العسر واليسر. قال تعالى: إن مع العسر يسرا، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. أيها المستمعون، نحن في دار قصيرة قدر الله أن تكون دار عناء وامتحان وابتلاء، لا دار راحة واستقرار وصفاء. أيام الفرح فيها متلوة بترح، ورخاؤها يعقبه شدة، وساعات السرور فيها ممزوجة بحزن، وصفها مشوب بكدر، والمرتاح فيها على وجل منها، إما بنعمة يخاف زوالها، أو بلية يتوقع نزولها، أو موت مقطع يقطع لذته. وقال المتنبي: ألا إنما الدنيا نضارة أيكة، إذا اخضر منها جانب جف جانب، هي الدار ما الآمال إلا فجائع، عليها وما اللذات إلا مصائب. أيها المستمعون، إن الدنيا مرحلة ابتلاء واختبار، وأنها دار ممر وليست بدار قرار، فإنه لا يغتر بها ولا يركن إليها، ولكنه يتلمس شيئا من أسرار بلائها. ذلكم أن للمؤمن مع ربه عبودية في الضراء والسراء، كما أن له عبودية في الشدة والرخاء. قال تعالى:
وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وقال سبحانه وتعالى في موضع آخر فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. أيها المستمعون، علينا أن نستعين بالصبر والصلاة والدعاء. قال تعالى يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. وقال تعالى وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أخيرا اللهم إنا نسألك العافية في الدين والدنيا والآخرة. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. محمد عمران أن يأتي ويقدم الخطبة. شيخ عبد الله فليستعد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة والحاضرين الأجلة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إني أريد أن أكتب أمامكم خطبة عربية وجيزة حول الموضوع العطايا بقدر البلايا. أيها الإخوة، نحن في دار قصيرة قدر الله أن تكون دار عناء وامتحان وابتلاء، لا دار راحة واستقرار. أيام الفرح فيها مطلوبة بطرح ورخاؤها يعقب شدة، وساعات السرور فيها مبزوجة بحزن وصفوها مشوب بقدر، والمرتاح فيها على وجل منها إما بنعمة يخاف زوالها أو بلية يتوقع نزوله أو مرض مقعد يخشى حصوله أو كبر مفند يخاف هلوله أو موت مجهز يقطع لذة. وقال الشاعر ألا إنما الدنيا نظارة أيكة، ألا إنما الدنيا نظارة أيكة إذا اخضر عنها منا جانب جف جانب. هي الدار ما الآمال إلا فجع وما اللذات إلا مصائب. أيها الإخوة، ومن الحكم في البلاء أن الله تعالى حين يبتلي عبده المؤمن فإنما يبتلي ليهذبه لا ليعذبه وليطهر ويكفر عنه ذنوبه، وإلا فلو شاء وتركه دون تمحيص وتطهير ليوافي بها يوم القيامة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد الله بعبده الخير عجل له العقوبة، وإذا أراد بعبده الشر أمسك عنه بذنبه حتى يوافيه به يوم القيامة. رواه الترمذي. أيها الإخوة، فإن ثمة أمورا كلما ذكرها المبتلى سري أنه وخف عليه البلاء. من ذلك أن يعلم أن الابتلاء لا يدعو أحد من الخلق إلا أصابه، ولو سلم منه أحد لسلم منه المرسلون والأنبياء. ولكن الله تعالى ينوي على عباده ويقسم لكل منه نصيبا، فمنهم من يبتلى بالسراء ومنهم من يبتلى بالضراء ومنهم من يبتلى بالصحة ومنهم من يبتلى بالمرض، وآخرون بفقد الأحبة وغيرهم بالسجن وبالقتل وبالطرد. أنا أختتم بهذه الكلمات وآخر دعوانا. شيخ عبد الله أن يأتي ويقدم الخطبة، وبعده المساهم الأخير محمد ياسر فليستعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، موضوع خطبتي العطايا بقدر البلايا. قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ورحمة وأولئك هم المهتدون.
إن هذه الآية الكريمة جامعة بين عديد البلايا وقدر العطايا. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. هذه هي البلايا يختبر بها الله سبحانه جل وعلا. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. هذه هي العطايا يرزقها الله سبحانه وتعالى لمن صبر وثبت. لقد صدق رسولنا الكريم: إن عظم الأجر مع عظم البلاء. اعلموا أيها الإخوة إن هذه الدنيا دار ابتلاء واختبار يبتلى فيها المسلم بالسراء والضراء، وبالعسر واليسر، وبالفقر والغنى، وبالمرض والصحة، وبالشبهات والشهوات. فمخطئ من يظن أن الابتلاء نقمة، والعسر والفقر عذاب، والضراء والمرض مصيبة فحسب. ولكن من يؤمن بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد رسولا، يعتقد اعتقادا جازما إن هذه الدنيا منقضية أيامها، فانية لذاتها، زائلة بحلوها ومرها، ماضية بخيرها وشرها، راحلة بزينها وشينها، بخلاف الدار الآخرة فإنها باقية دائمة ثابتة، وهي خالصة للذين آمنوا. لقد صدق الشاعر العربي: والصبر مثل اسمه مر مذاقته، والصبر مثل اسمه مر مذاقته، ولكن عواقبه أحلى من العسل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدعو المساهم الأخير محمد ياسر أن يأتي ويقدم الخطبة. الحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام، والصلاة والسلام على رسول الأنام. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله. صدق الله العظيم. أيها المستمعون الكرام، إن البلايا والعطايا كليهما منزلتان من الله عز وجل. لقد جبل الله هذه الدنيا الحلوة الخضرة على الكدر، وقدر أن تكون دار متغيرات ومتناقضات. إن سرت حينا أحزنت وأبكت أحيانا، صحيحها إلى سقم ووجودها إلى عدم، شرابها سراب وبناؤها خراب. فإننا نعيش أيها الأخ بدار مغرور وبحجر مهجور. يقول الله عز وجل في القرآن: وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. تلك سنة الله عز وجل. من نزلت عليه البلايا فتصبر وتثبت عليها، ولم يفزع ولم يهلع بها، ثم جد واجتهد فأدهشه الله عليه بالعطاء وتم له النجاح. أيها المستمعون الكرام، إننا في عصر أحاطت بنا فيه المحن الجليلة والفتن العنيفة لا تحصاها حدا وعدا، والباطل كذلك قد قطع حبال وسائلنا، ونحن الآن لا وسيلة لنا إلا الاعتصام بحبل الله. أيها الإخوة، الله لا يضيق علينا الحياة كرها،
بل الله يريد عز وجل أن يربينا ويربيكم وأن يعطينا العطايا على البلايا. فلماذا أنتم تخافون ولماذا أنتم تحزنون؟ يقول الله عز وجل في القرآن: لا تقنطوا من رحمة الله، ويقول الله: وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. فيا أيها الإخوة، لماذا أنتم تحزنون؟ لا تحزنوا، شعارنا لا تحزنوا لا تحزنوا. فعلينا أن نعلم لماذا حلت المصائب علينا لكي نعود إلى الله عز وجل. أكتفي بهذه الكلمات. أيها الإخوان، هنا انتهت سلسلة المساهمين، وفي الختام ألتمس التماس الطالب الصغير من الأستاذ الفاضل الشيخ الأستاذ استفاء الحسن الندبي حفظه الله ورعاه أن يتحفنا بكلماته النيرة المستنيرة المنيرة المحشوة والمحفوفة بالدرر واللآل من الحكمة والأدب والطريقة